اهلا وسهلا اصدقائي في قناتنا محترفيات الذكية. اليوم راح اعلمكم كيف تعمل block او حظر لاي رقم او ايميل كان يزعجك، او مثلا انت مو حاب تحكي معه على ال messages او ال FaceTime على ال iPhone او ال iPad. اول شي عليك انه تروح على ال setting، وبعدين تروح على تنزل وتروح على زي ما انت شايف messages او FaceTime. طبعا الاعدادات اللي في ال iPhone تختلف لانه راح يكون في رقم، بس بال iPad ما راح يطلب منك، فقط ال email send receive. زي ما انت شايف، اذا ضغطت عليه راح يطلع لك add another email، ما راح يطلع لك انه شيء ثاني. او مثلا اذا كنت انت على ال iPhone راح يطلع لك send receive، ممكن على الرقم، رقم التليفون، او على الايميل. فالمهم انه تروح، بعدين راح تروح تكتب blocked وتعمل add new وتكتب اي رقم او تختار اي رقم او ايميل كان بال contact تبعك على الجهاز. وايضا FaceTime نفس الشي، زي ما انت شايف تحط block add new وراح يطلع لك نفس الشي. اتمنى ان كان الفيديو عجبك. اذا عجبك اضغط على like، واذا حبيت ان تشوف فيديوهات اكثر عن ال Android او ال iOS اضغط على subscribe. واذا حبيت ان تسالني اي سؤال رجاء اسالني على الفيسبوك وما تعمل تعليق، لانه على الاغلب انه انا راح اجاوبك على الفيسبوك اسرع او مضمون اكثر. وشكرا، bye bye.